مساء الخير بتركي. أهلا وسهلا. ايوه، وشو موضوعك؟ أقول الشباب اللي عندهم جوالات مفروض يفتحون حسابات لنشر الخير، دعوة الناس للخير، نشر سنة النبي صلى الله عليه وسلم، نصرة هذا الدين. الله سبحانه وتعالى يقول إن تنصروا الله ينصركم، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول من دل على خير فله مثل أجر فاعله. يا أخي يكون لك حساب في التيك توك في غيره من البرامج وتنشر الخير، المقاطع المفيدة، المقاطع النافعة، المقاطع التي تحث على الأعمال الصالحة. الصحابة رضي الله عنهم كانوا كلهم دعاة، ليس كلهم علماء لكن كانوا كلهم دعاة، لأنهم فهموا القضية. أنت مسلم، أنت داعية، لابد أنك تنشر الخير، لابد أنك تذكر الناس بالخير، لابد أنك تدعو إلى دين الله سبحانه وتعالى، تنشر دين الله سبحانه وتعالى. بهذا الأمر كنا خير الأمم. الله سبحانه وتعالى يقول كنتم خير أمة أخرجت للناس. لماذا؟ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. فتأمر بالمعروف، تنهى عن المنكر، ترسل المقاطع الطيبة في جوالك، تنشر الخير. ما تدري، ينتفع أناس ما تعرفهم أنت، يصلهم هذا الخير وينتفعون به، ويكون لك أجرهم يوم القيامة، وكل من عمل بهذا المقطع لك أجره يوم القيامة. الله يحفظنا وإياكم.